عليكم بدراستي. انا كيفاش بديت نخدم؟ بديت نخدم يمكن كان في عمري 11 سنة، كنت صغيرة نحب خدمة العجين، المهنة تاعي وحبيتها لا غالب، مع اني أنا عندي قريت على الطبخ والعجين وكلش. كنت نخدم غير كيما نقولوا 2 كيلو 3 كيلو. من بعد كي تروديت وبديت كبرت ودرت مسؤولية ودرت دار، وليت دوكا نخدم quantité كبيرة. ما كنتش نخدم هكا كيما راني نخدم دوكا. كيما دوكا الحمد لله الرزق تاعي من ذاك livrer les supérettes، livrer زوج حوانات، عندي زوج حوانات نخدم معاهم. الاغلبية واش عندي خدمة بزاف في رمضان، في الفطار ما كاش، ناقصه كيما نقولوا، نخدم حاجة قليله كيما نقولوا livrer له 300 خبزه، 400 خبزه، هذه في الفطار. بصح في رمضان نفوت. تخدمي من خبزه في النهار في رمضان؟ في رمضان 600، 600، 300، 400، حتى نروح حتى 1000 خبزه في النهار، حتى 1000 خبزه الحمد لله. هذه الطلب بزاف. بزيادة بزياده. لو كان تجي قبل الفطور ما تقدريش تشوفي الغاشي اللي يكون هنا، حتى des fois ما نقدرش نطلع حتى مول المغرب، des fois نغلق مول المغرب، كيما البارح غلقت مول المغرب، اذن عليا الفطور، فطرت هنا. لا لا، ما نخدمش بال pétrin، نخدم بيدي، خبز تقليدي، هذا يعيطوا له خبز تقليدي. دوك نقول لك ال pétrin ما تخدم له ما تخرجلكش خبز مطلوع، مطلوع تاعنا. صافي السر هنا. السر اي والله ماشي مطلوع مطلوع، تقتل لك la farine تاع الفارينه، ما يخرج لك خبز مطلوع، يخرج لك شوف كي يبرد. mais انا خبزي ماشي نشكر لك فيه، انا خبزي كيما تخليه كيما تلقاه. دوك انت كدير بال pétrin، ال pétrin تقتل لك هذه الحبة الكحله تقتلها لك، وما بعد كي يبرد يولي يابس ما ينتكلش. بصح بيدك خبز مطلوع تاعنا تاع بكري تاع زمان تاع جداتنا، على بكري كانوا يديروا بال pétrin خبز مطلوع، خبز الكوشة تاع زمان تاع بكري تاع الطين وتاع يطيبوا بال pétrin. شحال تكون quantité هكا بزاف؟ نعجنها دوك تشوفي قدامي، نعاود نعجن quantité نستمتع بها، بالعكس المحبة تاعي هكا، ماشي زعما على جال دراهم ولا. لك نحسبوا 5000 للخبزه، وعندنا خبز شعير وعندي خبز مسوس نخدموا للمرضى، المشتريه تاعي حبيبات كيما نقولوا، ماشي حاجة كبيرة، واحد باش يدير بها ربي الحسنة. انا في رمضان هذا واش نقدر نقول حياتي، ونخدم فيه في الفطار ان شاء الله، نخدم معارك العراس والمحاجب. وشكرا، صحة فطوركم.